إذن موضوع الجن بقضه وقضيده بكل تفاصيله موضوع إخباري، الإيمان به عن طريق الخبر الصادق. الآن الناس حيال هذا الموضوع فريقان: فريق أعطى الجن، ومعظم المسلمين الذين لم يطلبوا العلم أعطى الجن قوى رهيبة، أعطاه علم الغيب، أعطاه إسعاد الإنسان، أعطاه إضلاله، أعطاه قوى خارقة. هذا كله باطل. وأناس آخرون ماديون أنكروا وجود الجن، والحقيقة وسط بين طرفين. وأنا مضطر في هذه الآيات المتعلقة بالجن أن أوضح بعض الحقائق. أولاً، الجن موجودون، نحن مؤمنون بكتاب الله. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. الجن ورد ذكرهم في القرآن الكريم في آيات كثيرة، وهم متنوعون، منهم صالحون ومنهم طالحون، منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. هناك جن صالحون مؤمنون، وهناك جن ضالون مضلون فاسدون مفسدون، لكن النبي لم يرهم. أخبر أنه حضر مجلسه نفر من الجن، لم يرهم. الآن ومنهم كذابون وسفهاء، ومنهم ساذجون، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، كانوا يكذبون. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. منهم من يكذب ومنهم من يصدق الكذب، وتصديق الكذب نوع من السذاجة. هذا كله قرآن. بموضوع الجن لا يستطيع واحد منا أن يتكلم برأيه، موضوع إخباري، ولا نستطيع أيضا أن نزيد على الإخباريات ولا أن ننقص منها. الجن عندهم استعداد للهداية. إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. إذن الجن عندهم استعداد للهداية. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. هذه آية كريمة. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. إذن عندهم استعداد للهداية. الآن الحقيقة الخطيرة، وهي أخطر حقيقة في هذا الدرس: لن ينتفع الإنس إطلاقاً إذا لاذوا بالجن، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. لا يمكن أن تنتفع من الجن إلا أن تزداد مرضاً وقلقاً وخوفاً وسقوطاً من عين نفسك ومن عين الله. الدليل الآخر أو الحقيقة الخطيرة الأخرى أنهم لا يعلمون الغيب. الله عز وجل روى لنا قصة عن سيدنا سليمان، وقد كلف الجن بأعمال شاقة، ومات هذا النبي الكريم، وما دل الجن على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. فلما قضينا عليه الموت، سيدنا سليمان،
ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. أخواننا الكرام، الحقائق هذه يمكن أن تركل بها مليون قصة ما لا أصل. الجن لا يعلمون الغيب، بل سيد الخلق وحبيب الحق لا يعلم الغيب. قل لا أعلم الغيب، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. لا أملك لكم نفعا ولا ضرا، سيد الخلق وحبيب الحق، بل لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. بل قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. واضح؟ لذلك الجن لا يقدرون أن يفعلوا شيئا. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. دققوا: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم ولا أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. هذا القرآن وهذه الحقائق. في ضوء هذه الحقائق يمكن أن تركل بقدمك مليون قصة لا أصل لها ولا واقع لها ولا مؤدى لها. والله لولا أنني أعلم علم اليقين أن مساحات شاسعة من بلاد المسلمين يؤمنون بخرافات وأساطير وترهات وخزعبلات ودجل وابتزاز لما ذكرت هذا الموضوع. ومثقفون ومن يحمل شهادة عليا والذين يعملون في هذا الحقل يبتزون أموال الناس، وفي حالات كثيرة ينتهكون أعراضهم إن كن نساء. يبتزون أموال الناس وينتهكون أعراضهم. وأنت حينما تتصور أن جنياً اقترب منك بوسوسة أو بتزيين شهوة أو بإثارة فتنة، يكفيك أن تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويحترق الجني. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. انتهى الأمر. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. معك سلاح فتاك أن تستعيذ بالله. لك محتاج واحد يقول لك بدي ديك أسود بالذات، بدي خروف مونس، وبدي 1000 ليرة، وأنا بطلع لك إياها. بيكتب لك كلمات ما لها معنى إطلاقا، بيتكلم كلام ما له معنى إطلاقا. وإذا المستجير كان امرأة اعتدى على عرضها. هذا واقع كل يوم، وعندي قصص وموثقة. كفانا خرافات وكفانا خزعبلات وكفانا أوهام وكفانا أخطاء وكفانا عقائد زائغة وباطلة. الآية الأصل في هذا الموضوع: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. لا يعلم الغيب ولا يقدر أن يفعل معك شيئا. أيها الإخوة، لذلك علامة عقلك
وعلامة سلامة عقيدتك وعلامة حسك الإيماني الأصيل أن تركل كل هذه القصص وتلك المحاولات وهذه الأوهام والأباطيل والخزعبلات والكذب والدجل بقدمك، ولا تعبأ بذلك. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. تكفيك هذه الآية. كن عبدا لله، ولن تستطيع الجن بأكملهم أن ينالوا منك. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. صار في أمراض نفسية، صار في وساوس متسلطة، صار في خوف، صار في قلق وهلع وجبن، ابتزاز. أيها الإخوة الكرام، أما الآية